السلام عليكم حباتي، شحالكم ياك لاباس ياك الخير؟ نتمنى تعودوا في افضل الاحوال يا ربي. مرحبا بكم معايا في قناتي اميره صحراء بيوتي. مرحبا بكم فيديو جديد. واني بكم اسمحوا لي تعطلت عليكم نهارين ما نزلت حتى شي فيديو. قلت صياب وكنت باغيه نعدل لكم فيديوهات اللي نتوما طالبينهم مني، يعني ما بغيت نعدل شي حاجه من راسي. اليوم جيتكم بواحد الفيديو جديد طلب متتبعاتي. قلتوا لي بغيتو هذا. ما مشيت على الماسكات ونقول لكم ماسك. هذا ما هو ماسك، ما هو ماشي حاجه كتدار للجسم ولا للوجه. هذا فقط كنقولوا له حنايا هم في الصحراء الدفة، يعني شي حاجه ديال اكندي. انا نشرح لكم الطفيلات شنو هو اكندي. بالنسبه لهذا ديال طنين الاذنين ديال الرقبه اللي هي البحشيشه. المهم غنشارك معكم الوصفه كامله ودقه بدقه حتى تفهموا كل شيء، وراهي ساهله الطفيلات ومكوناتها ساهلين. مهم حبوباتي، نتمنى ان اعجابكم هذا الفيديو. قبل ما ننتقل للوصفه هذا الشيء هذا بغيت نقول للطفيلات شيء. كنت بغيت نجاوبكم على ياسر من الاسئله سولتوها لي في هاد ظرف هاد السيمانه ولا اسبوع ولا اسبوعين. سولتوني ياسر من الاسئله، كاينه الطفيلات اللي جاوبتهم وكاينات اللي صراحه ما كنشوف التعليق ديالهم الى من بعد، يعني حتى كيكونوا صيفطوا من بعد شي ساعتين، ولا كاينه اللي كتفوت نهار عاد كنشوف انا التعليق ديالها. وقلت علاش لا ما ندير لكم فيديو نجاوبكم على داكشي كامل ان شاء الله بالفيديو باش تفهموه. المهم مورا هذا الفيديو ان شاء الله راه غندير معكم اجوبه على اسئلتكم ونجاوبكم وان شاء الله تفهموا كل شيء. المهم الطفيلات غننتقلوا المقادير. كيف شفتوا عندي هون اول شي حاجه بسم الله، عندي هون كاس ديال الغدير. هذا هو الغدير بحال هكا يكون، اللي هو ماء المطر يعني ماء الشتاء. كاس نحتاجو كاس ولا نص كاس، المهم انا العبار غادي نديرو معكم فقط قلت لكم يعني الماء ديال المطر. وغنحتاجو زغبة الزعفران الحراء كل شي كيعرفها، شفتوها. وغنحتاجو طفيلات دانون ديال رايبي ديال دانون ديال الرمان، ولا شي دانون يكون الى اللي ما متواجد عنده دانون ديال رايبي ديال الرمان، شي دانون يكون اللي حلو يعني فيه الحلاوه ياسره ديال الرمان ولا ديال التوت. المهم يكون شي دانون ديال تكون فيه الحلاوه ياسره. غنحتاجو هون عندي ناطه، شفتوا هاد الطفيلات ناطه ديال حلوه ناطه كلشي كيعرفها وشاركتها معكم في ياسر من الوصفات. شفتوه كتجي من الساحل حلوه ناطه او حلوه الكراميل. غنحتاجو جوج عراش صغار ديال النعناع من بعد ما غسلتهم مزيان. شفتوا النعناع جوج عراش على حسب الكميه اللي بغيتو نتوما، اللي بغيتو ديروا عرش اللي بغيتو. وغنحتاجو هون عندي الطفيلات العلك طفيلات ما نعرفش كيقولوا له باللغه العربيه حتى نقلب عليه وراه ندير لكم في صندوق الوصف، نكتب لكم في صندوق الوصف. شفتوا الطفيلات هذا هو العلك، حنا كنقولوا له العلك ولكن بالنسبه للمناطق الثانيه والله ما نعرفش كيقولوا له. المهم غادي نلود له في جوجل داك الشيء ونقول لكم كاين. شفتوه وسميتو بحال شي الصمغ شي حاجه بحال هكا ما كتعاقل. المهم كنتاكد ونكتبوا لكم في صندوق الوصف. غتقولوا لي دايره ميكاس بحال الصراير ديال العزايز شفتوها هون عندي تيدكت الحراء. شفتوها تيدكت اي المسكه الحراء، كيقولوا لها المسكه الحراء اللي هي تيدكت. حتى هي كتجي من ساحل، كتجي من اسبانيا حراء. غادي ندير معكم مقادير كامله ان شاء الله. هون غنحتاجو السرنج، هذه ديال النقش اللي كينقشوا بها ديال الحنه، متواجده في اي بوتيك اي محل قصتي كتقول له عطيني السرنج ديال سمو كدير 60 ريال ولا 40 ريال. المهم
كتشدوها. هذه عندي انا كبيره شويه، بامكانكم تشدوا واحده صغيره. بالنسبه للطريقه غنقول لكم، هذا الدواء هو دواء ديال الاكندي، راه مقسم على جوج. كاين اللي غادي نتنخروه، يعني غادي نديروه في هذا السرنج، وغادي هذا نديروه عن طريق الانف، يعني الخنافر، عن طريق الانف باش نستنشقوه، اللي هي نتنخروه. يعني حنا عندنا هون كنقول له النخور ياك. والطريقه والنصف الثاني هو ديال الشراب، يعني غنشربوه. كلشي غنفهموا لكم دقه دقه ان شاء الله. غادي نحتاجوا هذا عفوا غنحتاجوا مناضه ديال بومس، مناضه ديال التفاح، اي مناضه هذا ديال التفاح. المهم ماشي بالضروره تكون هذا مناضه ديال التفاح. صافي هي اللي غتهبطوا. صافي حبوباتي، من بعد ما عطيتكم الطريقه كامله غادي نشدو كسرونه، وغادي نديرو فيها قدر ديال الماء. بلاتي نوريكم هذا القدر اللي غادي ندير ديال الماء. غندير غير النص، درت غير النص، شفتوا؟ ما درت كاع النص، درت فوق النص. يعني بغيت غير القدر اللي غادي هذا يدير لي يذوب لي هاد الناطه. غنشد هاد الناطه، قلت لكم 3 الناطات الى 4. اللي بغات دير 4، اللي دارت ياسر من الماء دير 4 الناطات ولا 5. انا درت غير ربع كاس. ونشدو زربة الزعفران، نشدو منها فقط شعيرات، لا شوي ما نكثروا. صافي كنشدو هاد الطافلات، وكنقبضوا العلك كنقبضوا منه حجرات، كنديروه في هاد يعني شي 4 حجرات صغيرين ولا 5. صافي كنديرو في هاد الاناء، وكنزيدوه شويه من المسكه الحاره ولا تيدكت، حتى كنقبضوا فقط القليل. كيف شفتوا شي 6 حبات الى 7. صافي الطافلات هون ملي قبضنا هاد العلك غادي نشد هاد المكونات كامله اللي درت هنايا في كاسرون، غادي نديرهم فوق النار على النار مهيله حتى هذا يذوبوا لي كاملين، ونرجع لكم باش نوريكم الطريقه بحال غادي ديروه. الطافلات من بعد ما دفيت هاد البطل، درت هاد الخليط فوق البوطه، دابت لي ناطه، ودابت لي المسكه الحاره اي تيدكت، زغبة الزعفران. بقى لي فقط كيف كتشوفوا العلك مازال ما داب لي شويه، ولكن اصلا العلك واعر اللي كيذوب لانه قاص. يعني ضروري خاصكم تحركوا حتى يذوب مزيان. المهم غادي نخلو هذا الخليط حتى يبرد ويذوب لي العلك شوي، فقط شوي، لان ما غيذوب كامل. غنوريكم الطريقه بحالاش غتذوبوه. غننتقلوا للمرحله الثانيه. شديت النصف اللي كان عندي في الكاس ديال الغدير اللي بقالي، شديت درته في هاد الكاسرونه، وخليته درته يدفى، درته هذا يطيب. وغادي ندير فيه تيدكت. دابا هاد النصف الثاني ديال اللي غادي نتنخروا بهذيك السرنج اللي قلت لكم، غادي نديروا فيه حبات من تيدكت شويه على حسب هذا التيدكت اللي عندك. الا كان عندك 4 حبات 5، المهم تعود التيدكت الحاره. وغادي نشد 3 الحبات ديال العلك صغار بحال هذا الشكل، 3. صافي هذا بالنسبه لنصف كاس. بالنسبه للكاس ولا شي حاجه ثانيه بامكانكم تزيدوا ضعفوا الكميه. نشد زغيبات ديال الزعفران، شي 3 الزغبات، شفتوا 3 كبار. صافي وغادي نخلط الخليط مزيان، نخليه يذوب حتى هو على خاطرو. ونزيدو هاد العرش ديال النعناع، 2 عراش ديال النعناع عفوا، ونديرو وسط هاد الخليط اللي خلطت.
وصافي هذا الخليط غادي نشدو الطفيلات، وغادي نشدو بحال دابا انا خلطت هذا الخليط في الليل، غادي نشدو غادي نغطي هذا الكاسرون في شي بلاصه في الكوزينه ونخليه على زر الى الصباح، يعني بات ليله كامله الى الصباح حتى تجانسوا المكونات كامله في البلد ويذوب لنا داك العلك. عاد غادي نشدوه في الصباح مع ديك منين تغداو تعودوا باغيين ديروا القيلوله عقب الغداء، كتشدوا كتعمروا هاد السرنج بهذاك الخليط اللي قلت لكم كتنعسوا على ظهركم، يعني بحال هاد الطريقه. وما ديروش المخده ولا الوساده، يعني نعسوا نيشان على الارض، نيشان على الفراش، وطلعوا الراس ديالكم بحال هكا. يعني انا ما غاديش نقد نبين وجهي، كطلعوا راسكم بحال هكا، كديروا على الارض، كديروا هاد البلاصه اللي كتكون هنا هي اللي غديروا على اسمو على هاد الفراش، وكتنخروه كديروا على الانف ديالكم ولا الخنافر ديالكم، وصافي كتموا تستنشقوا ديروا بحال الطريقه، ديروا بحال هكا هاد الطريقه. غتضحكوا فيا، بغيت نفهمكم مزيان باش تفهموا. وصافي هاد العمليه كتموا ديروها مده 3 ايام، كديروا هاد العمليه ما شاء الله الطفيلات. هاد العمليه هاد الدواء لاش كيليق. هاد الدواء زوين ما شاء الله، كيحيد لك نتو شامين شي ريحه صباغه قاويه وقنداتكم. غنقول لكم بحالاش اكندي الطفيلات هو الا درتو شي صباغه في الدار ديالكم او شي بوتيك او شي محل درتو فيه صباغه قاويه ولا الدوليه ولا لانكول، شي ريحه اللي تكون قاويه وقنداتكم، يعني دارت لكم حساسيه، دارت لكم سدت لكم التنفس، دارت لكم الحريق هنايا في الرقبه اي الحنجره الرقبه، دارت لكم الحريق في النيف ديالكم يعني اي الانف ديالكم الخنافر، والله عينيكم حساسيه يعني شدتكم حساسيه من شي ريحه ونتفخوا لكم ولا هاد الدواء ما شاء الله الطفيلات مده 3 ايام بالحساب دقه بطله. جربوه انا متاكده عنه غادي ينال اعجابكم. راهو ما شاء الله الطفيلات والله الا بتجربتي وتجربه الوالده وتجربه خالاتي الحمد لله، يعني شي حاجه اللي ديما كنعدلوها في الدار ومعروفين هم في الصحراء، يعني هاد الدواء ضروري كنقولوا له حنا النخور بهذا المصطلح النخور. المهم والوصفه الثانيه الطفيلات اللي درت معكم في البدايه هي هذه. صافي كيف قلت لكم العلك راه ما غادي يذوب مزيان كيف شفتوا ما غاديش يذوب مزيان، ولكن انا غادي نعطي لكم حل ثاني. المهم الطفيلات غادي نوريكم درك. غادي ندير هاد الدرايبي اللي كنت شاركت معكم في بدايه الفيديو. غير سمحوا لي الطفيلات غادي تخربقوا لانني خلطت النخور مع هاد الخلطه الثانيه اللي كنقولوا لها حنايا الدفه، خلطه صحراويه الطفيلات 100%. كيف قلت لكم الطفيلات اللي ما متواجد عنده رايبي اللي خارج المغرب يدير دانون ديال الرمان، اي نوع متواجد عندكم ديال الرمان، هو غير يعني ضروري يكون عندكم دانون الرمان، فقط حنا الاسامي كتختلف من بلد لبلد من دوله لدوله وصافي. والله ديروا اللي ما عنده ديال الرمان يدير ديال التوت، لان التوت حلو بحال مذاق الرمان. حنا بغينا شي حاجه اللي حلوه اللي تقلع داك القندي الطفيلات اللي ما كيعرفوا قندي راه شرحتها لكم بما فيه الكفايه، وغادي نشرحها لكم ملي في فيديو ان شاء الله ديال التساؤلات. صافي الطفيلات كيف شفتوا غادي نجيب قرعه ثانيه خاويه اللي هي هاد القرعه، غنجيب قرعه خاويه وغادي نشد هاد المناضه غادي نقسمها بالنص، يعني غادي ندير نص ديال المناضه غنديرها في هاد القرعه ونكب عليها هاد الخليط ونرجع لكم. كيف شفتوا حبوباتي من بعد ما كبيت الخليط، يعني شديت هاد المناضه قسمتها على جوج كيف شفتوا، درت نص هنا ونص هنا، وشديت هادشي اللي في كاسرونه وكبيته هنايا كيف شفتوا، وبقات لي هنايا بقى لي هنايا العلك. كيف قلت لكم العلك اللي متبقي غادي نديرو هنايا في القرعه، غادي نلوحو في القرعه، ما غاديش نخليه يضيع لان غادي يذوب. غادي نوريكم الطريقه بحالاش غتذوبوه. عفوا كيلصق يعني كيلصق، والعلك الطفيلات يعود مدقوق، يعني يعود حبات بحال هكا صغير باش يقد يدخل لكم مع هذا مع البوش مع القرعه. عفوا
سمحوا لي الطافلات، راه كنتمغنز كاع في الكلام، ولكن راه كنتكلم عادي بطريقتي، ما كنتصنع، ما كندير داك البروتوكول نتم عليكم بالكلام. يعني اللي ما كنقول الكلام اللي كنتكلم به ديما عادي. اللي يعجبها كلامي مرحبا وسهلا، واللي ما عجبها ما عندنا معدل لها، كنحترم اللي هذا. كيف شفتوا الطافلات دابا راني كنزيد مناظر، شفتوهم راني كنزيد حتى لحقه هنايا. هاد الوصفه الطافلات راهي رائعه ما شاء الله، راهي تبارك الله ما شاء الله، بحال رحمه مولانا اللي كيعاني من فين درت المغطايه كنعود على المغاط هذا، على الغطا ديال القرعه. دريك غتقول لي الطافلات بحالاش غادي يذوب هذاك العرك اللي درت هنايا. شفتوا ها هو جا في هاد البلاصه بحالاش الطريقه. غنزيروا القرعه مزيان ياك، وغنتموا نديروا بحال هاد الطريقه، نتموا بحال هكا نديروا هاد الطريقه بحال نخضوا هاد الخليط واحد مده نص ساعه ولا المهم نتموا غير نديروا بحال هكا، ونعطوا لشي حد ثاني مولي معنا في الدار يدير بحال هكا، يعني باش ما يوجعوك كتافك ولا ايديك. صافي كتموا بهذه الطريقه حتى يذوب لكم العلك. راه هذا العلك كيكون عالق هنايا، شفتوه غتحسوا به ذاب كامل. عاد بامكانكم تستعملوا هذا الخليط. هذا الخليط الطافلات غتشدوا كاس بحال هكا خاوي وتعمروه، وملي تعمروه امتى غتشربوه الطافلات؟ غتشربوه هذا في الليل من تكونوا غتنعسوا، يعني ما كليتو غتاكلوا والو، تعشيتوا وفرشتوا بلادكم غتنعسوا، كتشدي كاس كتعمريه من هذا الخليط وكتشربيه وكتنعسي. الصباح ملي من توعاي غير تغسلي وجهك ما تفطري ما والو على الريق، كتشدي مولي كاس وكتشربيه مده حتى هو يومين او 3 ايام. انا صراحه كنديروها مره واحده، كنديرو في الليل نشربو، النهار الثاني نشربو بكري. غتقولي الطافلات علاش كديريه؟ كنديرو لانني انا كنقندي بالعجله مولاتا قندي، يعني بلا اي شي حاجه كتقنديني، شي حاجه قويه كتقنديني. وعلى حكم خدمتي لانني خدامه في هادشي ديال التحاميل، كندير التحاميل بالعشوب وكيقضوا عليا الطافلات. الريحه ديال العنبر وريحه العشوب كتقضي عليا بالتمام، يعني كتخلي لي الاستمرار في جلدي وفي وجهي. فقدني سابق ما ننسى الطافلات بالنسبه لهاد الوصفه. كيف قلت لكم زينه في زينه فقندي بحال ما قلت لكم قبيل على حساب النخور. راني قلت لكم فاش زينه بلا ما نعاود ملي نطول في الفيديو. هذا القضيه الثانيه فاش زينه الطافلات، في الطافلات اللي عندهم الحبوب الصغير ولا وجههم ادخن، طالعته الدخونيه كتكون من المعده او المصارين، ولا كتكون من هاد الاقندي يعني شامه شي حاجه اللي خربقت لك اللون ديال الوجه. راه هاد الوصفه ما شاء الله الطافلات راه منها ماسك ومنها دواء. طافلات هذا هو الفيديو ديال اليوم، طولت عليكم قباله سمحوا لي. نتمنى ينال اعجابكم هذا الفيديو، ونعود خفيفه ظريفه عليكم وعلى قلبكم. طافلات اللي دخلوا عندي جدادات ودخلوا عندي هذا الاسبوع، وني بكم كاملات ومرحبا بكم معنا في القناه مع اخواتاتكم القناه الصغيره او العائله الصغيره كيف مسميتها انا. نتمنى ينال اعجابكم فيديوهاتي كاملين، وياسر من الجديد ترقبوه ان شاء الله معايا. الطافلات اللي كامله طلبوني وصفات ياسر من الوصفات، راني غادي نلبي لكم طلباتكم كاملات، غير سمحوا لي الظروف كيف قلت لكم داك النهار غادي نلبي لكم طلباتكم كاملين. كل شيء انا مقيدته، واللي بغات شي حاجه راه تخليها لي في التعاليق، ارائكم خلوها لي في التعاليق. ما تنساوني من اللايكات كثروا الطافلات اللايكات باش يلحق الفيديو العدد ياسر من الطافلات. واللي ما كيلحقوها الفيديوهات ولا اللايفات دير تضغط على زر الجرس اللي حدا الاشتراك، واللي جديده ضغطي على زر الاشتراك وزر الجرس باش يحلق اي جديد. وتهلاو براسكم الى فيديو جاي ان شاء الله.